السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ هاد النهار جيتكم بالشباكيه العاديه اللي يعني ديال الزمان. ندير معكم المقادير. عندي هنا كيلو ديال الدقيق، عندي هنا 250 غرام ديال الزبده، هنا كاس الا الربع ديال اللوز محمر شويه ومطحون بالقشور ديالو. عندي هنا كاس ديال الزيت ما بين زيت الزيتون وزيت المائده خلطته، وهنايا عندي كاس ديال ماء الزهر، هنا عندي 4 ديال الملاعق ديال الخل، اصفر بيضه، غير شويه ديال الخميره ديال الحلويات والخميره العاديه، غير شويه. عندي هنا كاس ونصف ديال الجنجلان محمر ومطحون مزيان ومغربل، هنا عندي ملعقه ديال حب حلاوه وملعقه ديال النافع، حمرتهم شويه وطحنتهم وحتى هما غربلتهم مزيان. هنا عندي ملعقه كبيره ديال السكر مع شويه ديال المسكه حره طحنتهم جميع، وهنا عندي ملعقه ديال القرفه، وعندي هنا زعفران شعره. ندير شويه في ماء الزهر يذوب ليا، ودابا تبعوا معايا الطريقه. دابا غادي ندير الزبده تذوب ليا مزيان حتى تاخذ الشكل الذهبي، غادي تذوب مزيان. من بعد ما داب ليا الزبده نخليها تاخذ اللون البرتقالي مزيان، عاد نطفي عليها. دابا من بعد ما درت هذاك الزبده داب ليا مزيان درتو هنايا. دابا هاد الكاسرونه عندي فيها الكاس ديال الماء، نسيت ما قلتهاش لكم في المقادير. كاس ديال الماء، ندير عليه كاس ديال ماء الزهر و4 المعالق ديال الخل، ونشعل عليهم النار حتى يسخنوا مزيان، عاد نطفي عليهم. دابا نهز هاد الزبده اللي ذوبت ودرتها في هاد الكاس، ندير عليها جنجلان، ندير عليها هاد الجنجلان، ندير هاد اللوز، حب حلاوه والنافع، ونكب عليه هاد الزيت. دابا نخلطو مزيان بمورينيكس، حطيت خلط لي تجانس ليا الخليط ونوقف. من بعد ما خلطت هادوك الحوايج هنايا، دابا غادي نديرهم هنا على كيلو ديال الدقيق. درت فيها شويه قبصه ديال الملح شويه وصافي. دابا غادي نكبها هنايا. الصراحه البنات كتجي زوينه، كنتمنى تجربوها. واخا فيها شويه ديال التماره ولكن كتخرج لذيذه. درت عليها صفار ديال البيضه، وندير القرفه، ملعقه ديال السكر. دابا نخلط هادشي مزيان حتى يعقد ليا. نبسبسوه هكا مزيان.
ندير زعفران شعره اللي درتو في ماء الزهر. دابا غادي نصفيه هنايا. ندير الخميره والالزه. دابا غادي نجمعو بهاد الماء اللي طيبت مع ماء الزهر والخل. ديرو هنا. بحال هكا صافي. دابا غادي نجمعو كامل. بعد ما جمعت العجينه ديالي هكا كتبان لكم رطبه، ولكن ما تخافوش منها. دابا غادي نبدا نشكلها. دابا غادي نقطع العجينه ديالي بحال هكا باش ندير شويه بشويه. ونبدا نبسطها. عندي هنايا الدقيق، بسم الله. نزيد عليه شويه ديال الدقيق. نبسطها مزيان، ما نديرهاش رقيقه بزاف وما نديرهاش غليظه بزاف. دابا نبسطها بهذا الشكل. دير ليها شويه ديال الدقيق، دير ليها هكا هكا، ونديرها هنايا. ها كيفاش درت ليها حتى نكمل. هات لي هادي نكملها ونبدا نشكلها عاوتاني. صافي دابا غادي نبسطها مزيان. نقطعها بجوج باش تعاوني. دابا نبداو نقطعو. انا قطعت هادي، ندير 1 2 3 4 5، نقطعها كامله بحال هكا. دابا نوري لكم كيفاش كنشبكها. ندير هكا 3 الفوق و2 لتحت بهذه الطريقه. نجمع هادو هنايا، نهز هادي في الوسط نديرها على اختها هنا، ونهز الثالثه نديرها حتى هي هكا بحال هكا. دابا غادي ناخذ الجوانب من هنايا. ها هي الطريقه اللي كنديرها. نزيد معكم وحده. واحد جوج ثلاثة 4 5 نقطع. نهز هذه الاولى نطلعها، والثانيه ننزلها، والثالثه نطلعها، والرابعه ننزلها، والخامسه نطلعها. يجيو 3 الفوق وجوج يمشيو لتحت.
ناخد هاد البلاصه من هنا نجمعها مزيان باش ما تفتحش ليا. ناخد الوسطانيه نديرها على اختها الاولى، وناخد الثالثه عاوتاني نديرها على اختها هكا، ونشد الجوانب بحال هكا. سمحوا لي صافي بحال هكا. نزيد وحده عاوتاني، 1 2 3 4 5 هكا. نشد هاد البلاصه مزيان باش ما تفتحش ليا. ناخد الثانيه نديرها على الاولى، ناخد الثالثه نديرها على الثانيه. نجبد يدي صبعي من الوسط وندير بحال هكا. دابا درت الزيت سخنات، دابا نبدا نقلي معكم. وجدت العسل هنايا، العسل اللي درت معكم هذاك النهار. بسم الله نبدا. الزيت سخنات مزيان، نزيد شويه النار. دابا ملي حيدتها درتها في العسل، نخليها شويه تشرب شويه ديال العسل، عاد نحيدها ونزوقها شويه بجنجلان. هادي كنقليها صافي. غادي نكمل بهذه الطريقه وتتبعوا معايا تشوفوا الطريقه النهائيه. من بعد ما كملت الشباكيه ديالي درتها في العسل ورشيتها شويه ديال الجنجلان. غادي نوريكم كيفاش جات. نوريكم هذيك اللي درت على الصبع ديالي. ها هي، ها كيفاش جات. كنتمنى تعجبكم. يلا خواتي، حتى الفيديو اخر ان شاء الله. كنتمنى تعجبكم الطريقه، وراها جات زوينه في المذاق. كنتمنى تجربوها، ونخليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء.